فيديو هذا ليكزامبل هذا اللي هو f de x est égal à x au carré sur x au carré plus 1 وراني في اخر الفيديو الفايت لا فيديو الفايته راه ما حطيتش فيها هذا الانترفال اي دونك انا حطيت لكم الانترفال اي اللي هو 0 بلس انفيني صافي. دونك بالنسبه لهاد لا فونكسيون غنحاولوا نجاوبوا على هاد لي دو كيسيون. هو étudier montrer que cette fonction admet une fonction réciproque sur واحد الانترفال جي. والسؤال الثاني هو نحددوا هاد لا فونكسيون f moins 1 de x صافي. دونك بروميير كيسيون بالنسبه لا بروميير كيسيون راه لا كيسيون راه واضحه. قلنا pour montrer donc il faut pour montrer que f admet une fonction réciproque f moins 1 donc شنو خصو يكون خصنا نبينوا لا مونوتوني. دونك هذا السؤال هو montrant que f admet une fonction réciproque اللي سميتها f moins 1 définie sur g وغنحددوا داك الجي. دونك باش نبينوا بان هاد لا فونكسيون ادمي اون فونكسيون ريسيبروك شنو قلنا عندنا جوج ديال الشروط. خصنا نبينوا بان f est continue sur هاد الانترفال i وخصنا نبينوا بان f est strictement monotone sur هاد الانترفال i. مزيان دونك عندنا لا فونكسيون f est une هادي اش من نوع ديال لي فونكسيون est une fonction rationnelle. مزيان وهاد لي فونكسيون راسيونيل حنا كنعرفوا عليهم. دونك alors f est continue sur d de f وهاد d de f حنا كنعرفوا هو l'ensemble des x qui appartient à R tel que dénominateur خصو يكون كيخالف ليا 0. ردوا البال x au carré راها بوزيتيف زيد عليها واحد راها x au carré x au carré واحد العدد اللي بوزيتيف زيد عليه واحد العدد بوزيتيف. واش بوزيتيف زائد بوزيتيف يقدر يعطينا 0. دونك هاد لا بروبوزيسيون توجور فغي. اللي ما بانتلوش هاد القضيه اش غيدير غيمشي غيحاول يحل المعادله x اس 2 زائد 1 كتساوي 0. هادشي كيكافئ ان x اس 2 كتساوي ناقص 1. هادشي كيكافئ اش دونك هاد الكتابه x اس 2 كتساوي ناقص 1 هادي راه امبوسيبل. معمر الكاري امبوسيبل 2 اس امبوسيبل. علاش؟ معمر الكاري ما غيساوي لنا عدد سالب. عقلوا عليها معمر الكاري. دونك هادي توجور فغي. فاش كتلقى شي حاجه ماشي منطقيه كتقول بان لونسومبل ديفينيسيون. دونك دي دو اف شكون هي؟ ملي قلنا هادي فغي دونك دي دو اف هي لونسومبل ار. يعني كيف ما بغى يكون هاد الاكس اللي جا في الدينوميناتور كيف ما بغى يكون ما عمرنا غنلقاو زيرو هنا لحقاش موجب زائد موجب ما يعطينا زيرو. خصنا موجب زائد سالب وخصهم يكونوا اوبوزي صافي. دونك ما عمر هاد العدد عطينا زيرو. دونك لونسومبل ديفينيسيون هي ار صافي. كل كانت هنا الموان خصنا نحيدو الان والموان زان صافي. ملي كاين هنا البلس دونك توجور الي فغي. دونك دي دو اف هي ار. حنا ما بغيناش نشوفوا لا كونتينيتي. دونك دابا اف اي كونتينيو سور ار. حنا ما بغيناش نشوفوا لا كونتينيتي في ار بغينا نشوفوا لا كونتينيتي في هذا الانترفال. اي كوم ولا اي بويسك هاد الانترفال اي اللي هو 0 بلس لانفيني هاد الانترفال راه هو جزء من ار راه كاين في ار ياك. دونك اف اي كونتينيو سور هاد الانترفال اي اللي سمينا حنا هاد الانترفال اي اللي هو 0 بلس لانفيني. دونك الشرط الاولاني ها هو تحقق. شنو هو الشرط الثاني؟ دونك انا ما ننساش راني خدام باش نبين بان لا فونكسيون ادمي اون فونكسيون ريسيبروك. دونك قلنا لا كونتينيتي او لا مونوتوني. مزيان لا مونوتوني. دونك لا مونوتوني خصنا نشوفوا لا ديريفي. رد البال لا ديريفي دونك هاد لا فونكسيون راسيونيل رد معها البال. دونك كيل كو سوا اكس quel que soit x appartient لهذا الانترفال i
راه اف بريم دو اكس. نحاول نذكركم قبل ما نديرو، مازال غنديرو واحد الفقره خاصه بالاشتقاق بلا ديريفي باش نذكروا داكشي شفنا في العام الفايت. دونك اف بريم هنا شنو عندي؟ لا فونكسيون هي اكس او كاري سور اكس او كاري بلس 1. بغينا البريم ديالها. رد معايا البال، قلنا ديما غنبقاو نكتبوا القواعد اللي حنا غنخدموا بها. رد معايا البال مزيان. دونك القاعده شنو كتقول؟ القاعده كتقول لي القاعده كتقول لي هنا عندي فونكسيون على فونكسيون. دونك اف سور جي البريم ديالها هذه خصنا نكونوا حافظينها. اشنا هي اف بريم في جي موا اف في جي بريم كلشي على جي او كاري. يعني الاولانيه بريم الثانيه بلا بريم موا الاولانيه بلا البريم والثانيه بالبريم على التحتانيه اس 2. مزيان. انا غنحاول نطبق هذا الشيء هنا. هذا الشيء اللي غادي ندير غنكتب دونك في هذا الاول اللي ما كيميتريزيش لا ديريفاسيون ما كيديرش لا ديريفي مزيان يمشي غير بشويه عليه. دونك شنو غادي ندير؟ هاد اف بريم دو اكس ها هي اف بريم دو اكس اش تساوي لي؟ قلنا الاولانيه بالبريم ها هي والثانيه بلا بريم ها هي موا الاولانيه ما نديرش ليها البريم عامل الثانيه بالبريم وغندير كلشي على التحتانيه او كاري. مزيان. هنا عندي بولينوم. اش قلنا على البولينوم؟ دونك فايت قلنا على البولينوم بانه الا كانت عندي اكس اس ار بغيت البريم ديالها كنهبط هاد الار وكندير اكس اس ار موان 1. مزيان. في هاد الحاله انا عندي ار شكون هي؟ ار هي جوج. يعني غنهبط هذاك الجوج غنكتب هذا هو التحتاني بعدا يبقى عندي هو مقاد. هاد جوج غتهبط وغندير اكس اس جوج ناقص واحد. هي اكس اس واحد ما كنكتبوهاش، اكس اس واحد ما كتكتبش. دونك اكس كاري بلس 1. هاد الاكس كاري كيبقى حيت ماشي البريم ما كاينش. ها فين كاين البريم عندك ما تبان لكمش ها البريم. هذا غندير له البريم. قلنا البريم ديال اف دونك نفكروا بهذه اف بلس جي البريم ديالها اشنا هو اف بريم بلس جي بريم. الجمع راه سهل. دونك ها اف ها جي غندير البريم ديال هذه غنحل القوس. البريم ديال هذه شنو هو؟ راه درناه هو جوج اكس والبريم ديال العدد الثابت قلنا البريم d'un nombre constant est 0. Donc plus 0 صافي بلا ما نكتبو الزيرو. اذا هنا شنو غادي ندير؟ غيكفيني انني ننشر. يلا نديرو ديفلوبمون. دونك هنا 2x fois x au carré هي 2x à la puissance 3 plus 2x moins 2x à la puissance 3 sur x au carré plus 1 le tout au carré. دونك هنا شنو غيوقع؟ عندي دو نومبر اوبوزي راهما مشاو. شنو بقى ليا؟ بقات ليا 2x sur x au carré plus 1 le tout au carré. صافي دابا هذه هي اف بريم دو اكس. اشنو خصني دابا انا ندير؟ خصني ندير لها ليتود دو سيني. اش كنعرف انا على اكس؟ دونك قلنا اش كنعرف على اكس؟ اكس كاينه في المجال راه في اي و اي هو دونك قلنا اكس راه ابارتيان لاي اللي هو 0 بلس لانفيني سيتادير اكس راها سوبيريور او ايكالا 0 ياك. ايوا هادي سوبيريور او ايكالا 0 اي التحتانيه هي اكس او كاري بلس 1 لو تو كاري. حنا كنعرفوا ديما الاعداد اللي راهم او كاري تيكونوا سوبيريور ا 0. دونك الفوقانيه سوبيريور ا 0 التحتانيه سوبيريور ا 0 اوتوماتيكمون شنو يمكن نستنتجوا؟ بان هذه اللي سوبيريور ا 0 صافي. صافي دونك بويسكو دابا شنو استنتجنا؟ دونك بويسكو نحط واحد الاستنتاج بويسكو اف بريم دو اكس est supérieur à 0 alors f فاش كنلقاو اف بريم سوبيريور à 0 دونك هذه حتى هي خاصيه خصنا نكونوا ضابطينها. الا كانت اف بريم دو اكس سوبيريور à 0 راه تنقولوا بان f est strictement croissante. صافي f est strictement croissante وهذا الشيء اللي لقينا هنا يعني f est strictement مبقاوش ديروا الاستاذ هاد السامه كتب ليه كخوا
fine croissante sur l'intervalle 0 plus l'infini. صافي strictement croissante على داك الانترفال اللي هو i. صافي مزيان. دابا شوف الشروط اللي عندي الشرط الاولاني اللي هو f est continu sur l'intervalle i. عندي الشرط الثاني اللي هو f est strictement croissante sur l'intervalle 0 plus l'infini. Donc la fonction f admis صافي نحطو دابا داكشي مطلوب منا. راه اللي ما كتبش هاد الكونكلوزيون راه السؤال دونك درتي كالكول، درتي واحد الحساب، دونك درتي واحد خدمتي بينتي وفي الاخر صافي كتحبس. كاين اللي كيحبس هنا، دونك ضروري ندير واحد الكونكلوزيون هي اف ادمي une fonction réciproque اللي سميتها f moins 1 sur g. سيدي هاد g بغينا نحددوها avec g est égal à f de i. قلنا لا فونكسيون مالها لا فونكسيون est strictement croissante. دونك بما ان لا فونكسيون strictement croissante ما غيتبدل ليا والو في الانترفال اللي هي f de 0 بلس لانفيني. يعني غنلبس لهادي اف وغندير لهادي لا ليميت حيت خارجه غندير ليها. دونك هادي غنلبسها اف، ما غاديش نبدل الترتيب لانها كرواسونط. هادي ميمكنليش ندير اف ديال بلس لانفيني. دونك بلس لانفيني كنديرو لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس تون فيغ بلس لانفيني. صافي دونك بقى لي نحسب لا ليميت في بلس لانفيني. لا ليميت في بلس لانفيني ديال هاد لا فونكسيون راه باينه، la limite de f de x. Donc au voisinage ديال plus l'infini هي la limite غناخد أكبر أس ديال x au carré على x au carré. Donc الفوق أكبر grande puissance la grande donc le grand puissance la grande puissance هي x au carré والتحت هي x au carré. donc غتعطيني x au carré على x au carré هي 1. مزيان. و f de 0 et f de 0 غنعوض الاكس او كاري بزيرو. فين غنعوضها؟ هنا. عندك شي حد يمشي ليا لهنا ويعوض لي هنا؟ راه الاخطاء اللي كيوقعوا كيجي الانسان كيعوض هنا بزيرو ويبقى يخدم. اتونسيون دونك نعوضو في اف. هادي 0 على 0 بلس 1 0 على 1 هي 0 دونك كتعطينا 0. مزيان. دونك جي هو من 0 حتى لواحد. صافي واحد خارج. مزيان. دونك دابا نحاول نقلب على اف موان 1 دو اكس. مزيان. غنكتب لابليكاسيون ديالتي اللي هي اف موان 1 منين معرفه من الجي. دونك الجي حنا لقيناه اللي هو 0 حتى ل 1 و 1 خارجه فين حتى لين حتى الاي اللي هي 0 بلس لانفيني. وهنا كتكون عندنا اكس وهنا f moins 1 de x اللي كتساوي لنا y. يلا شوفوا كيفاش تنجبدوا لا فونكسيون f moins 1. دونك هنا شنو غادي ندير؟ يعني تنكتب له اون ونحط هذه اللي عندي هنا كنحطها f moins 1 de x est égal à y. رد البال هاد لابليكاسيون علاش تنديروه؟ كنكون عارف يعني x فين كاينه في 0 1 و y فين كاينه في 0 بلس 1. دونك انا عارف x فين كاينه و y فين كاينه. هادي قلنا اش كتكافئ لنا؟ الا لبستي لهادي اف لبست لهادي اف اشنو غتعطيني؟ غتعطيني اف فوا اف موان 1. دونك هادي غير تقنيه باش تحفظوا. دونك غطير الاف مع اف موان 1 غتبقى غير اكس وهنا غنلبسها اف موان 1. دونك غنلقى بان اكس ايكالا اف دو ايكغيك. لبسنا لهادي اف ولبسنا لهادي اف. صافي. دونك في الاخر اش غادي ندير؟ رد البال مزيان. اف دو ايكغيك هذيك اف دو اكس شنو هي اكس او كاري. هي اكس او كاري. دونك نرجعوا للاف هي اللي هي اكس او كاري سور اكس او كاري بلس 1. دابا انا عندي اف دو ايكغيك غنعوض اكس بايكغيك يعني ايكغيك او كاري على ايكغيك او كاري بلس 1. صافي. ها هي عندي اف دو ايكغيك. اذا اكس كتساوي لي اف دو ايكغيك اللي هي ايكغيك او كاري على ايكغيك او كاري بلس 1.
دونك دابا لوبجيكتيف ديالي هو انني نخرج الايكغيك في جهه والاكس في جهه نعزلهم. دونك هنا غنحاول نضرب جوج الوسط بحال اللي عندي هنا واحد، هدف هذا وهدف هذا. دونك شنو يعطيني؟ غادي يعطيني x فاكتور دو y au carré plus 1 est égal à y au carré. هنا كنديرو التكافؤ تحت التكافؤ. انا غير حيت ما كافينيش البلاصه دونك غادي نحاول ندير التكافؤ هنا في هاد الجهه. دونك هنا تعطيني x y au carré plus x est égal à y au carré. نعزل الايكغيكات في جهه ونعزل الاكس في جهه صافي. اذا هذه اش تعطيني؟ هذا تعطيني x y au carré moins y au carré كتساوي ليا موان x. وهذه شنو غتعطيني؟ غنفاكتوريزي بالاي au carré وغنلقى x moins 1 كتساوي ليا موان x. ومن هنا غادي نخرج بان y au carré كتساوي ليا موان x sur x moins 1. مزيان موان x sur x moins 1. مزيان. دونك هنا نشوف مزيان فهادي ورد. دونك شوف معايا دابا انا بغيت نحيد هاد الكاري. شنو خصني ندير؟ خصني ندخل الغاسين ياك. دونك غندخل الغاسين هنا وندخل الغاسين، ولكن انا ما عنديش حق ندخل الغاسين حتى نعرف هادشي واش موجب ولا سالب. دونك اكس بوحدها كنعرفها بانها موجبه ياك، و اكس خلي داك الناقص، و اكس موان خصنا نشوفوه كي داير. دونك شوف معايا انا نخدمو هنا. حنا فين كاين عندنا اكس؟ ها اللي تينفعني. علاش كندير ديك لابليكاسيون؟ اكس كاين عندي في الانترفال 0 1. غنكتبها هنا يعني x دابا هذا التعليله x appartient à l'intervalle 0 1. اش كيعطيني هادشي؟ هادشي كيعطيني بان x راها صغر من واحد. x راه محصوره بين 0 و 1 كاين من 0، دونك راها صغر قطعا من واحد. هادشي شنو كنخرج منه؟ ان x موان 1 راها صغر من 0 سالبه. مزيان. قلنا اكس بوزيتيف و اكس موان 1 نيجاتيف، دونك بوزيتيف على نيجاتيف ونيجاتيف، ولا ضربناه في نيجاتيف في الناقص غيولي بوزيتيف. دونك ليكسبرسيون كاملو راه بوزيتيف. دونك عندي الحق ندخل الغاسين هنا وندخل الغاسين هنا. واش مفهوم؟ صافي. دونك دابا ندخل لا فالور، ندخل الغاسين. غادي تعطيني الغاسين دو y او كاري ايت ايكالا الغاسين تاع ناقص اكس على اكس موان 1. شحال واحد غيشوف هاد الناقص يقول لك راه ما كنديروش الناقص تحت الغاسين. لا، راه اكس على اكس موان 1 كلها عدد سالب. باش يولي بوزيتيف خصنا نضربوه في ناقص، هو هذا. دونك ناقص اكس على اكس موان 1 راه بوزيتيف بالناقص، وبلا ناقص راه نيجاتيف. ما عندناش حق نديروه تحت الغاسين صافي. مزيان. رد البال دابا خصني نحيد. حنا كنعرفوا الكاري كتحيد الغاسين، ولكن الا كانت الكاري لداخل اش كندير؟ دونك غنحاول نشوف صفحه واحده اخرى. يلا. دونك قلنا شوف رد البال فاش كتكون الكاري لداخل راه ما كنحيدوش الغاسين نيشان. راه هادي اش تعطينا؟ لا فالور ابسولو دو y est égal à الغاسين دو موان اكس سور اكس موان 1. مزيان. وحنا اشنو تنعرفوا على الايغريك؟ مزيان. التعليل غنديرو هنا. اش كنعرفوا على ايغريك؟ عندنا ايغريك انطلاقا من داكشي اللي عندنا في الاول. شوفوا في لابليكاسيون اللي كنت درتها هي. دونك لابليكاسيون اللي كنت درت هي هذه. فين كاينه ايغريك كاينه في 0 بلس انفيني صافي. كاينه في 0 بلس انفيني. دونك ايغريك راها بوزيتيف. دونك انا ما عندي مناش نخاف. اذا puisque y appartient 0 plus l'infini. H signifie que y est supérieur ou égal à 0. Donc supérieur ou égal à 0. حنا فاش كنعرفوا العدد موجب كنحيدوا هاد العويدات عادي، يعني كنحيدوا لا فالور ابسولي. فاش كنعرفوه سالب كنديروا ناقص ونديروا الاقواس. دونك هادي راه ايكيفالونت لاش y est égal à la racine de moins x sur x moins 1. ونرجع لابليكاسيون دابا. الخلاصه لابليكاسيون اللي كنت حطيت f moins 1 est égal à y. صافي غنمشي ل y وغنعوضها ب f moins 1 de x. صافي غنمشي ل y وغنعوضها ب f moins 1 de x. هي y. دونك هذه équivalente f moins 1 de x est égal à le moins x sur x moins 1. Quel que soit x appartient لداك l'intervalle g اللي هو 0 1. وها حنا لقينا لا فونكسيون ريسيبروك نتاع f. صافي. نتمنى ان هادشي يكون واضح، ونلتقيو في الفيديو المقبل.